يا السلام عليكم حبايب قلبي، تحياتنا لكم عيني حبايب. حبايب وينهم اهل القتال عيني؟ وينهم اهل القتال حبايب؟ لان 30 قتاليات طيرة وفحل طيرة وفحل بين 3 مريشات. هاي الطيور طيور تطير بكربلة بالحور على البزيل بزل خايس. بين 3 كمويش، البقية كلهن ربع فرخ، كلهن ربط فرخ. بين هذا المزور كموش وبين 2 جلدات وياهن. لان 30 قتالي طيرة وفحل طيرة وفحل. وانا اليمه قوم خلي يجيني، اليمه واحد مضوجه خلي يجيني هلا بي، لاني مال خباثه. لان سعر الزوج ب 12 وبيه المجال. وين مال البلاش؟ كلها طيره وفحل طيره وفحل وطيور قويه. الله يشهد طيور قويه. البارحه المغرب جبتها وطيرتها وجبتها. هاي الطيور تريد تطيرها بسطحها همين بخدمتك، ما عندي كل اشكال. طيروها بسطحها. بهذين المريشات حاليا بالحور بالجمباز، اللي يريدين بخير ويدلل. هاي الطيور سعر الزوج 12,000 وبيهن مجال. كل طيرة وفحل طيرة وفحل. تحياتنا لكم وثمان الله.